ما بدي إياك تفكر بشي أبداً. معقول يكون عم ينغرم؟ هيا ماشي الحال. أوف. رايحين اليوم نبرم على شاليه. آخر الليل. وينك؟ عم نحضر غدا أنا وأمي، بدي أرجع على بيتي. لورا أنا وسام. إيه ندى؟ يومياً بعد الأخبار على MTV.